السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيتكم في موضوع هذا. اليوم درتو لو سوجي هذا سبيسيالمون التلاميذ الضعاف، التلاميذ اللي ما يعرفوش الفرنسي، ما يعرفوش لا باز. هذا سوجي ماهوش تاع لي سانكيام اني ولا سي سبيسيالمون لي زيتيديون ضعاف، لي زيلاف ضعاف. سما اي تلميذ ضعيف مهما كان يقرا اولى متوسط ولا ثانيه متوسط ولا رابعه ابتدائي خمسه ابتدائي يقدر يتفرج هاد لا فيديو. راح نقول لكم الحوايج اللي باش تقدروا تفهموا النص وتجيبوا نقطه مليحه ان شاء الله. تبعوا معايا. عندنا نقراو لو تكست تاعنا. Le pharmacien est un spécialiste de la santé. Il travaille dans une pharmacie. Il délivre des médicaments à ses clients sur ordonnance et en vente libre. Il peut réaliser des préparations spécifiques. Elle a un rôle très important d'information et de conseil. راح نشرح لكم. دونك النص يهضر على لو فارماسيان. لو فارماسيان هو الصيدلي. دونك هذا لو تيتر، العنوان. باش تفهموا النص بزاف اولياء يقولوا لي ولادنا ما يفهموش النص، ما يكفاش يجاوبوا لي كيستيون. باش تفهموا النص لازم تكونوا تطالعوا بزاف. كيما دركا جبتوا نص، راكم في العطله جبتوا نص ما فهمتوش الكلمه هذه تروحوا تحوسوا عليها في الديكسيونير. ديجا صاي هاكم هزيتوا كلمه ما فهمتوش معناتها لا سونتي الصحه، تروحوا تهزوا الكلمه هذه تحوسوا عليها في الديكسيونير. لازم ديما قدامكم قاموس باش يكون عندكم ان باجاج لينغويستيك، تهزوا بزاف كلمات منه هكا. اي نص يتحط قدامكم تفهموا او 40% ولا 50% هذاك النص. تسمى قلنا ديما ديكسيونير قدامكم وهزوا كلمه ما تفهمهاش غياليزي، ما فهمتهاش نحوس عليها. لو فيرب غياليزي يحقق. بريباراسيون تحضيرات، نروح نحوس عليها في ديكسيونير. اي كلمه نروح نحوس عليها. نجي هنايا لو تكست les questions plutôt. Choisis la bonne réponse. Choisis معناتها اختار. Choisis la bonne réponse. الإجابة الصحيحة. Dans ce texte, on parle du pharmacien, menuisier, mécanicien. هذا التكست نص يهضر على الفارماسيان الصيدلي، menuisier النجار، ولا ميكانيسيان الميكانيكي. دونك انا ما نروحش نجاوب ديريكتومون. النص لازم تقراوه مليح بلوزيور فوا، ماشي تزربوا ديريكتومون عند لي كيستيون. لازم النص نقراه. لي ريبونس هذو الاولين كامله راهم من لو تكست. باش تقدروا تجاوبوا على الاسئله النص تقراوه عده مرات، ماشي باش نضيعوا الوقت اللي باش نقدروا نجاوبوا. عندكم وقت تاعكم استغلوه. تسمى هنا كيف نعرف بلي يهضر على لو فارماسيان؟ ديجا العنوان تاعي لو فارماسيان، كي بدا النص بدا بلو فارماسيان، جا هنا قال لي اون فارماسي. تسمى الكلمه هذه تتعاود، باين باللي راهو يهضر على لو فارماسيان. تسمى راح نخير لو فارماسيان. نجي هنا relève du texte. relève معناتها استخرج. راني درت فيديو سبيسيالمون لي كيستيون هذو، روحوا تفرجوه ولا دوك نخليه لكم في صندوق الوصف. relève du texte un mot de la même famille que préparer. استخرج من النص كلمة من نفس العائلة préparer. دوك نفهمكم في هذا تاع لو مو دو لا ميم فامي. اللي ما يعرفش لو مو دو لا ميم فامي دوك نفهمكم فيه. راني عندي هنا وجدت لكم دي مو. عندنا دون هو السن، السنه تاعنا دون وحده. عندنا بزاف لي دون وكي تكون وحده دون. دونك عندنا دونتيفريس. شوفوا هنا لو راديكال تاعنا هو دون. هذا لو راديكال. واش معناتها لو راديكال؟ هنا نجي دونتيفريس. دونتيفريس كامل نعرفوه. واش زدنا للكلمه هذه؟ زدنا لها هذا كامل. دونتيفريس زدنا لها الاي الاف الار اي سي، زدنا لها ان سوفيكس. اللي ما يعرفش ان سوفيكس هما كلمات نزيدوهم في اخر الكلمه باش نغيروا لها المعنى تاعها، بصح ما يحافظوا على كامل لو ميم راديكال. لو ميم راديكال. ها دون كاينه هذه دون هنا، ها هي كاينه دون هنا. هنا دونتيست كاينه دون هنا. زدنا است طبيب. زدنا سوفيكس كلمات في اخر الكلمه، عفوا حروف في اخر الكلمه نعيطوا لهم لي سوفيكس. حروف في اخر الكلمه نعيطوا لهم لي سوفيكس. حافظنا على لو ميم راديكال دون. ها دي او ان تي هذا حافظنا عليه، هذا لو راديكال تاعنا ما يتبدلش. راح نزيدوا برك لي سوفيكس وساعات نزيدوا لي بريفيكس. بريفيكس هما حروف تاتي قبل الكلمه، نزيدوهم قبل الكلمه. شوفوا زدنا لي بريفيكس يتبدل المعنى. دون دونتيفريس كنا سين رجعنا معجون اسنان. زدنا له ايست رجع طبيب اسنان دونتيست. ان مو دو هادو يعطولهم لي مو دو لا ميم فامي.
واش معناتها لي مو دو لا ميم فامي؟ قلنا عندهم لو ميم راديكال، بصح نزيدوا لهم غير لي سوفيكس اللي يتبدلوا يختلفوا باش نبدلوا المعنى، بصح راهم كامل يهضروا كيف نقولوا في معنى واحد. ما خرجناش دونتيفريس دونتيس، ما خرجناش من موضوع الاسنان، رانا ندوروا في موضوع الاسنان. دونتيفريس. نجي هنا جاردان، حديقه، جاردان. جينا هنا درنا جارديناج، جاردان. شو احتفظنا بالجاردان هذه، زدنا اج، زدنا ان سوفيكس، حافظنا على لو راديكال. هذا اللي نحافظوا عليه نقولوا لو راديكال ولا لا راسين. هذا هو لو مو دو لا ميم فامي اللي ما يعرفوش. دوكا نجي للتكست تاعي، قال لي غلاف استخرج دو تكست ان مو دو لا ميم فامي كو بريباري. دركا حنحوس على كلمه فيها بريباري، قدر يكونوا زادوا لها un suffixe ou un préfixe. نبدأ. Le pharmacien est un spécialiste de la santé. Il travaille dans une pharmacie. Il délivre des médicaments à ses clients sur ordonnance et en vente libre. Il peut réaliser des préparations. Il dit préparation. Préparer, préparation. Il dit prépare. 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 هنا لو فيرب بريباري يحضر. راكم تشوفوا هنايا بريباراسيون، تحضيرات. تسمى حنديو الكلمه هذه. نجيو هنا ريكري لا فراز على فورم نيجاتيف. ريكري معناتها اعيد كتابه، هذو تحفظوهم. اعيد كتابه، غلاف استخرج، شوازي اختار، دو تكست النص. ريكري لا فراز، لا فراز معناتها الجمله على فورم نيجاتيف. لا فورم نيجاتيف معناتها حنردو الجمله تاعنا منفيه. ها هي لا فراز تاعنا. Elle a un rôle très important d'information et de conseil. Elle a. ها هي لا فراز تاعي، هي جمله عاديه حنردها منفيه. نيجاتيف معناتها منفيه. عندنا اول حاجه اخي قلت لكم لا فوا باسي في لي فيديو اللي قدم لي مالفين يتبعوني، باش نردوا الجمله تاعنا منفيه على فورم نيجاتيف. اول حاجه نديروها نحوسوا على لو فيرب، حنحوس على الفعل تاعي. لو فيرب ها هو لو فيرب افوار. يملك. il معناتها هو. اللي موش حافظ الضمائر يروح يحفظها. هم الضمائر كتبت لكم هنايا. je انا، tu انت ولا انتي، il و elle. il معناتها هو، elle هي، nous نحن، vous انتم، il avec s هم، elle avec s هن. نجي هنا قلنا il معناتها هو. هذا لو فيرب افوار في الحاضر، يملك، هو يملك. اللي ماهوش حافظ لو فيرب افوار في البريزون يروح يحفظه. راني كتبته لكم هنايا، ها هو لو فيرب افوار، وكتبته في الفيديوهات السابقه. في الفيديو ها هو لو فيرب افوار. j'ai, tu as, il ou elle a, nous avons, vous avez, il ou elles ont. انا املك، انت تملك ولا انت تملكين، هو يملك، هي تملك، نحن نملك، انتم تملكون، هم يملكون، هن يملكن. هذا هو لو فيرب افوار، روحوا حفظوه. تسمى باش كي تشوفوا ديريكت تفهموا بلي هذا لو فيرب، هاو الفعل. كاين اللي ما يعرفش لو فيرب افوار يشوف حرف يقول لك هذا خاطي الفعل، هذا راهو حرف. يملك هذه معناتها يملك. هاو لو فيرب راح نروح قبله ندير نو وبعدو ندير با، وترجع الجمله تاعي منفيه. اللي ما فهمش هاي الجمله تاعي. شوفوا هنا نكتب لكم هنا il a. يا اخي هكا راح نجي نكتب il a un rôle. il a un rôle. مانيش راح نكمل نكتب الجمله كامل، نتوما كملوا كتبوها كامل طبعا. راح نجي هنا تعاود قال لي كري لا فراز، اعيد كتابتها. نعاود نكتبها. نحوسوا على لو فيرب لقيناه، قبلو نديرو نو وبعدو راح نديرو با. قبلو حندير نو وبعدو راح ندير با. ان غول، وتكملوا تكتبوا الجمله تاعكم وترجع جمله منفيه سهله. لا فورم نيجاتيف سهله. تحكموا الجمله تاعكم، قلنا تحكموا لا فراز، تعاودوا تكتبوها، تحوسوا على لو فيرب، تكتبوا قبلو نو وبعدو با. il ديروا قبلو نو. فات اتونسيون، هنايا كاينه ملاحظه صغيره. هنايا كي نتلاقى فوايل مع فوايل، عندنا فوايل وفوايل. هذو لي فوايل اللي ما يعرفش لي فوايل، عندنا
O, U, I, E, Y. هذو لي فوايل كي يتلاقاو حنا عندنا في لا لونغ فرونسيز دو فوايل قدام بعضاهم نحيو واحد ونطلعوه سو فورم دون ابوستروف. راح يطلع هنايا سو فورم دون ابوستروف. نحي الاو ونطلعها هنايا ترجع il n'a pas il n'a pas il n'a pas il n'a pas rôle très important d'information et de conseil. D'accord. نروحوا لهنا. réécrit أعيد كتابة les mots الكلمات souligné au féminin. souligné المسطرة au féminin معناتها المؤنث. يعني الكلمات المسطرة راح نكتبهم في المؤنث. نجي هنايا le pharmacien délivre les médicaments. مادام لو كي نجي نردها مؤنث هنا لو راهي مذكر ماسكولين راح نردها فيمينا مؤنث. لو ترجع لا فارماسيين هنا تتبدل تزيدو ان او تزيدو ان وحده وديروا الاو وهذا تبقى كيما راهي ديليفر لي ميديكامون. قلنا لو في الماسكولين لو في الفيمينا ترجع لا فارماسيان في الفيمينا ترجع فارماسيين نزيدو ان وحده ونزيدو او. هنا كومبليت كومبليت معناتها اللي ما يعرفش كومبليت معناتها أكمل. كومبليت أكمل. il travaille dans une pharmacie. il معناتها هو travaille يعمل dans une pharmacie في صيدلية. دوكا il avec s الضمائر قلنا حفظوهم لي برونون بيرسونيل. il avec s معناتها هم دوكا هو صرفوا مع il لو فيرب تاعي travail صرفوا مع il أنا حنصرفوا معهم il avec s. il avec s ندير ENT. travail نعاود نكتبو يخلص ب ENT dans une pharmacie. les terminaisons تاع البريزون تحفظوهم. مع il نديرو E مع il avec s نديرو ENT. d'accord. هنايا السؤال هذا où travaille le pharmacien. أين يعمل le pharmacien وين يخدم. ديما ترجعوا للنص على بها قلت لكم لو تكست تاعكم تقراوه plusieurs fois. راح نرجع للنص. ها le pharmacien est un spécialiste de la santé. est un spécialiste. il travaille dans une pharmacie. il travaille il travaille dans une pharmacie. تكتبوا له الجملة هذه فوالا لقيناها. نجيب هنايا قلنا باش تقدروا تجيبوا une bonne note في la langue française لازم تقراو النص مليح. وباش تفهموا النص لازم ديجا في لي فاكونس في العطلة في طول لي جور تهزوا كلمات كلمة تقراو أي حاجة كلمة بالفرنسي ما فهمتوهاش سواء لقيتوها في جورنال لقيتوها في لا تيليفزيون سمعتوها لقيتوها في كاي في كراس روحوا ديما الديكسيونير معاكم حوسوا عليها في الديكسيونير. دونك الكلمة اللي مفهمش حوسوا عليها في الديكسيونير كيما كونساي هذه ديجا حوست عليها من قبل لقيتها باللي نتايا نصائح انفورماسيون ديجا تعرفها معلومات لي زانفورماسيون تهز كل كلمه وتحوس عليها منه هكا تفهم لو تكست تاعك. بصح انت كيما تفهم حتى كلمه كيفاش راح تفهم النص. على بها قلت لكم ديما قراو ديما طالعوا هزوا معاكم ديكسيونير. نجيو هنايا راح نشرح لكم هذا. عندنا donne un titre au texte. donne un titre au texte. اعطي عنوانا للنص. هذو الأسئلة يتكرروا في الامتحانات. تيتر معناتها عنوان أسو تكست. هات عنوان للنص. دون معناتها اعطي. هذو تحفظوهم اللي درتو لكم اون جون. هنايا عندنا شوازي اختار لو تيتر كي كونفيان. لو تيتر العنوان كي كونفيان المناسب. اختار العنوان المناسب. كوش لا بون ريبونس. شطب لا بون ريبونس الإجابة الصحيحة. relève du texte. استخرج من النص. trouve dans le texte. trouve معناتها جد في النص. réponds. réponds معناتها أجب. par vrai ou faux. vrai معناتها صحيح. faux معناتها خطأ. أجب بصحيح أو خطأ. transforme à la forme négative. حول إلى صيغة النفي. négative معناتها نفي. sépare les groupes de la phrase. أفصل مجموعات الجملة. séparer يعني ديرو هكا
sépare ها هاني نسيباري هكا تسيباري نطلعوا نكملوا conjugue les verbes suivants conjugue معناتها صرف les verbes معناتها أفعال suivant التالية complète le tableau suivant complète معناتها أكمل الجدول التالي recopie انقل la bonne réponse recopie الإجابة الصحيحة la bonne réponse معناتها الإجابة الصحيحة نجي هنا ندير لكم souligne le verbe سطر على الفعل cite معناتها أذكر remplace معناتها عوض réécrit أعيد كتابة écrit اكتب decompose la phrase suivante جزء الجملة التالية encadre يعني ضع في إطار l'adjectif qualificatif معناتها الصفة met les verbes au présent met معناتها ضع les verbes الأفعال présent هو الحاضر ونتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله